سموني مصابي عبد الملك، عندي 15 عام وخدام على روحي غير في الصيف. وعلاش تجي تخدم هناك ولا الصيف؟ باش نعاون روحي، باش بنادم كي يدخل يقرا يدخل مليح. وقتاه بديتي الخدمة؟ la fin mai كي كملنا les examens جيت. كيف لقيتيها هذه الخدمة؟ ها؟ كيف لقيتيها؟ لا انا نعرف مول المحل، مول المحل يعرف خويا قال له. دركا صافي 3 سنين. 3 سنين انا عندي خدام. صعيبة شوية. ها ماشي صعيبة، قضية تاع فهم وصاي، لق واحد يرفد في راسه وصاي. سنين تعلمت نخدم la crème، تعلمت serveur، تعلمت كلشي. بصح مازلتي صغير؟ ها لا normal. Normal تخدم على كي عندك 15 سنة؟ Normal. في فرنسا اللي يخدموا 18 au moins، بصح حنا normal. انا كيما الوقت اللي حبيت تخدم خدم، باش ما تخرجش déviage، ما dévier ش تخرج تروح طريق واحدة اخرى. لق واحد يدير sport، لق واحد يخدم على روحه باش يهني والديه عليه. كاين l'étranger، كاين ناس تاع وهران، كاين l'Algérie complet، l'étranger، كاين كلشي كاع. ودركا رمضان دوك تبدا كاينين les touristes؟ كاين رمضان هاك شوف سي، كاين رمضان غادي يبدا les touristes مول الفطور، نسربوا لهم لاتاي، les plats شامية، شيشة هكذاك les jus. وصحابك يخدموا حتى هما في الصيف؟ كاين اللي يخدموا وكاين اللي ما يخدموش، كاين هذوك تاع بابا وماما. طبعا ما كاينش تاع بابا وماما. Voilà كل واحد يتكل على روحه. انا غادي غدوه غادي تكبر غادي تلقى والديك، غاديش تلقى والديك، لا غادي يروح كاش كاع اللي غادي يقعد. هذه هي، من دروك تبدا تتكل على روحك نيشان ولا لا؟